جمعت عباد الله، صبرني يا ربي، يا ربي تصبرني، مبقيتش قادرة نتحمل. اوف، بزاف هادشي عليا، بزاف بزاف. انا حد الان باقا ما عرفتش واش درت شي ذنب مع سيدي ربي ابتلاني هذا الابتلاء، والله باقا ما عرفتش شنو كاين. ما كنبغيش نبكي عليكم في ستوريات، والله انا ما بغيتش نبكي. السيد جاي كيهددني، كيقول لي والله غتهضري عليها طلعت تشوهك ونزيد انا نطلع نشوهك. والله حتى واحد الان انا بقى حتى انا هذيك الانسانة كنعرفها مزيان، راجلها شي يخرج معانا بلا خبارها، والله حتى تقتلنا وتقتلو، تصفي علينا بجوج. سيدي قولوا لنا مبروك، انا ومرتي راه ولينا نسيمة الحر وصالحنا لاله افلاطونه مع خويا بدر. غير في الخير. ايه في الخير، بغيت ربي يسهل عليهم ان شاء الله، وما عمر شي واحد يدخل بيناتكم لا بالشر لا بالخير، داكشي يبقى بيناتكم. الله يخليكم لبعضياتكم، الله يحسنكم لبعضياتكم. انتم الله يخليكم. امين يا ربي، امين. ويخليكم ياقوت. امين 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 يا ربي. حتى انتم ان شاء الله تجيبوا لنا شي ياقوته صغيرة ولا شي بدر صغير، واخا داك ال mélange اللي جبتوه هي افلاطونه، هذيك البنية هي افلاطونه اللي جبتو في ال mélange. بدر اجي دير معنا اخويا، قلنا غير السلام عليكم. بيني ليديك اخويا بدر. لا لا يبان معنا كامل اخويا بدر، هو تحياتي، ساعة مبروكه هو في دارو. ياه. اللي ما بغانا تعمى عينو ياك افلاطونه. صافي شوفوا، اقسم بالله اللي بغى يسول على بدر يجي عندي انا، حيت انا اختو، انا كبره معاه، انا كبره مع بدر، انا اختهم، كنعرف بدر مزيان، من اطيب ما خلق الله. الله يرحم لكم الوالدين، هذا طلب مني انا، كنطلبكم وكنترجاكم بعدوا من بدر التعاليق السلبية. الله يرحم الوالدين، لان هادشي التعاليق اللي السلبية كاين، هادشي اللي كيدمروا كاين. الانسان من الداخل. بعدوا منه، راه ما عنده حتى علاقة هو بهذا الشيء أبو في السوشيال سنة ميديا. دريويش، زعما هادشي هادي راه كيدير. تدير فيها زعما مسكينه، هي اللي ظالمه لي خويا، انا بغيت نقول. ساعة هي اللي الحساب ظالمة. الشيطان الله ينعلو هادشي اللي ويخزيه كاين. الحمد وصافي لله هادشي. بعدا من الامور رجعت ما للمجراها. الحمد لله بدر على سلامتكم، الله يجعل سيدي ربي ما يخرج هذا رمضان تجيبوا لنا شي وليد لا بنيه. امين. يلاه نوضوا نمشيو بحالنا اليوم ان شاء الله. المهم واخيرا عرفتي دابا انا غادي لداري فرحانة، بغيت نطيب لراجلي واحد العشاء ما كاينش بحالو. مراد واخيرا غادي نطيب لك العشاء. سلام سلام على رسول الله، الى جا الى جا سيدنا محمد، الله معاش العلي. المهم اخوتي الفضل كيرجع لهاد السيدة. الحمد لله على سلامتك. هاد السيدة هادي دخلت بخيط ابيض و سبحان الله. انا بغيتكم تصالحوا حيت هو خويا وانت يا اختي، وانت دابا جيتي عندنا لمدينتنا، خصنا نحسبوك بحالنا بحالك وبنت مدينتنا. زوري التيك توك ديالي شوية. مرحبا بك، 6000 مرحبا. وكيف تنقول لك كي ديما كي دابا، بدر راجلك وخويا وانا لوستك وانا اختك، شتي اي حاجة انا عندك اختك في مراكش، باقي تمشي عند حتى شي وحده. الله يكبر بك. والصحابات السيدة حطات الماكلة باقا حتى ما كملات المناضه، هادو يتخاطفوا يتسابقوا، وغتسناو حتى يبدا كلشي. شي واحد دار فيها ضريبة، عرفتي ما شديتش الكاميرا واش كيدير. ايوا وصال، ايوا وصال، الله يعطيك الصحة. بصح الشبنين. ناضي هادشي. صح. حيحتي. حيحت. هاي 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 هاي. مرحبا بك اخي بدر. مرحبا خوشي. والله يعطينا.